يصفق لك. ميمي بالمؤتمر الصحفي مهند علي يقول الفوز مطلبنا. الفريق الوصل طبعا عنده فوزين وتعادل، عنده 7 نقاط من فوزين وتعادل. عنده هاريس لاعب ممتاز، فابيو ليما لاعب منتخب الامارات المجنس ولاعب ايضا متميز. عنده افضل المدافعين كونغ، هذا اللاعب الكوري اللي يلعب الان مع المنتخب كوريا، بالاضافة الى علي صالح الاماراتي، يعني مهاجم جيد. فاعتقد عنده عناصر متميزة، هاي فرصة امام يعني فريق مقابل الشرطة ايضا عنده عناصر مميزة. أكيد. محترفين. اكيد احنا نريد دعم، بما انه الشرطة يمثل الكره العراقية، دعم الجمهور في نادي الشرطة للكادر التدريبي وللفريق، وهاي تلعب في ارضك وامام جمهورك، وبالتالي يعني اتمنى فريق الشرطة يقدم اداء، يعني يقدم نفسه بشكل افضل مما السابق حقيقة، لانه المباراة السابقة ما كان يعني قادر على تحقيق الفوز. نعم أمام نعم جمهوره. لديه مقومات الفوز، عنده لاعبين، نوعية لاعبين تقريبا افضل لاعبين بالدوري، فريق هو تقريبا متصدر، مستقر، استقرار اداري، استقرار مالي، مدرب موجود، ولاعبين ايضا ادوات متميزة. يحتاج حضور جماهيري مكثف.